ما عندكش ضمير ولا عندك دم ولا بتحس. ايه قلة الذوق اللي انت فيها دي؟ امشي امشي. ايه دنيا. استغفر الله العظيم يا رب. ايه يا محمد ده؟ ايه ناهد؟ ايه يا محمد اللي انت بتعمله ده؟ نعمل ايه؟ يعني ايه بتعمل ايه؟ انت مش شايف انت بتعمل ايه؟ هو انت صايم ولا فاطر يا بابا؟ صايم؟ يا نهار ابيض. عملت نفسك ناسي بقى وقول لي اصل انا نسيت وربنا هيسامحني والشغل الاطفال اللي بيعملوه اللي هم الصغنطاطين ما ينفعش. يعني انا مش عارف اقول لك ايه، بس انا يعني انت عارفه ان انا نمت وكده وما يعني ايه نمت؟ صحيتك للسحور واتسحرت وانت مش مدرك اصلا. انا مفكر رمضان بكره يا ناهد، محدش قال لي. لا انت عارف النهارده اول يوم، عارف النهارده اول يوم رمضان وعارف انه في صيام، بس انت عندك الاراده ضعيفه وده ما ينفعش. لازم يبقى عندك قوه اراده. بص يا ناهد، يعني انا راجل بشرب سجاير صح، يعني اللي هو ايه حته الايه، مش هقول الاعذار، بس هي الفكره في ايه اللي انا مش قاصد. يعني ايه مش قاصد؟ يعني انت تشرب سيجاره وتقول يا رب سامحني اصل انا مش قاصد اشربها بس نفسي راحت لها مثلا؟ ما انا هصوم بكره وهصلي المره دي. انا عارف ان انت عارف ان انت عشان تشرب السيجاره دي انت عارف ايه الذنب او ايه ان ربنا عشان يسامحك ايه المغفره اللي انت هتعملها ولا مش عارف؟ ده يعني بص انت بترتكب اكتر غلط بتعمله في ان انت تشرب سيجاره وتفطر، حتى لو اول يوم اخر يوم ما ينفعش ان انت تفطر في رمضان. يعني لازم يبقى في قوه اراده ان انت تصوم. بص يا ناهد، انا بحب اقول ليه ولا حد يقول لي كاني ولا ماني ولا عاني، انا عارف مصلحتك كويس. امي ذات نفسها ولا اختي ولا اي حد مهما كان هو مين ما يقدرش يقول لي تلت التلاته كام. انت مراتي وليكي حقوقك على راسي من فوق، بس اللي انت تيجي تديني درس في الدين انا عارف كويس ديني ماشي ازاي. انا راجل مسلم، انا ما شربتش ما شربتش كاس في ايديا ولا دخلت لقيتي حاجه بعملها غلط. انا كل الفكره اللي انا صحيت على اساس اللي انا يعني كده، فما اعرفش اللي ايه رمضان النهارده، فانا غصب عني ربنا هو اللي هيسامحني مش انت اللي هتسامحيني. مش عاجبك كلامي ولا ايه؟ بصلي كده ليه؟ مش عاجبك كلامي؟ عاجبك ولا مش عاجبك؟ لا مش عاجبك. لا يعجبك. لا مش عاجبك. لا يعجبك. ما تزعقش. روحي بقى جيبي اخوكي، جيبي لي ابوكي، جيبي لي الدنيا كلها. انا لما اقول لك ده غلط يبقى انا كده ارتكبت جنايه؟ بقول لك ايه يعني ايه تقول لي ايه؟ بقول لك ايه، انا ممكن دلوقتي اقول لك دلوقتي اتكلي على الله، مش عايز اشوفك السعادي. ده اللي انا عايز اوصله لك. ما تقعديش تديني اخلاق وتديني دنيا والكلام ده، انا عارف مصلحتي كويس. استغفر ربنا. انت سامعاني؟ استغفر ربنا. انا اللي انا اقوله يمشي. يعني ايه اللي انت انا راجل البيت، اصحي للكلام. انا صايمه مش قادره اتكلم ولا قادره ازعق، وما تخرجنيش عن شعوري زياده عن كده بجد، لان انا جبت اخري معاك. هو انا لما اقول لك ده غلط وتغضب ربنا يبقى انا كده غلطانه؟ انت ما عندكش قوه اراده، اتوضى وصلي واقرا قران وادي ربنا هيديك الصبر من عنده والاراده من عنده. ليه بتخليني انفعل عليك؟ ليه بتخليني اتخانق اول يوم؟ ليه دايما بتعصبني ولما اقول لك ده ما ينفعش يبقى ده لا تعمل عكسه؟ ما ينفعش. وبعدين اقول لامك ولا اخوكي اتمشينا عندهم؟ مش فاهمه يعني ايه. هو انت لما تروح تودينا عند اهلي هتقول لهم ايه؟ اصل بتقول لي السجاير حرام وصوم؟ ما هيطلعوك انت اللي غلطان طبعا. دي هو انا لما اقول لك ده غلط وده صح يبقى انا غلطانه؟ حرام عليك حرام عليك، انا صايمه مش قادره. انت ليه بتعاملني كده؟ طب اسمعي بقى عشان شكلك بتنسي.
انا اعمل بكيفي، اشرب، اسوق، اصلي. انت مش ربنا عشان تحاسبيني. وغير كده وكده وكده، انت عارفه لما انا بتحول إيه اللي بيحصل، صح؟ انت راجل ما عندكش ضمير ولا عندك دم ولا بتحس. ايه قله الذوق اللي انت فيها دي؟ امشي امشي. اه اه غوري من هنا. كسرتي احسن. مملة. اه غوري من هنا. اهي. الله يعكنن مزاجك.